احباب متتبعي الحدث 24، السلام عليكم. قصتنا اليوم غادي تكون على اشهر لوحه في العالم واللي هي موناليزا، وشنو اللي خلاها تكون اشهر لوحه في العالم كامل. وتبعوا معي القصه من الاول حتى الاخر، حيث كاين اسرار مخفيه وسط اللوحه. الا كنتي اول مره تشوف المحتوى ديالي فانا كنعاود قصص واقعيه ومواضيع متداوله. ما عليك غير تضغط على واحد لايك وابوني معاك وتبع معايا كما قلت لك القصه من الاول حتى الاخر. يلا نبدا. اللوحة الشهيرة موناليزا اللي مولاها ليوناردو دافينشي غادي نعرفوا القصة ديالو حتى هو. تزاد ليوناردو في عام 1452 في واحد البلدة اللي سميتها دافيتشي بإقليم بوسكانا. الناس اللي كيتفرجوا فيا دابا حاليا كيعرفوا بأن دافيتشي رسام فقط، ولكن خطأ. هو رسام وفي الوقت الفراغ ديالو كينحت كيعزف على الآلات الموسيقية، أدبي وفلكي ومهندس، حيث الاب ديالو كان مهندس معماري وبزاف ديال الحوايج. التجربه ديالو في الهندسه غادي تعاونو في تكوين لوحه موناليزا، والشهره ديالو غادي تعرف بالرسم وحتى الاختراع حتى هو. من بعد غادي نعرفوا كلشي. وكما قلت لكم اشهر لوحه ديالو هي الموناليزا، وعنده واحد اللوحه اللي مشهوره حتى هي العشاء الاخير اللي كان موجود فيها حتى هو. ومؤخرا تبعت واحد اللوحه بمبلغ خيالي واللي سميتها سلفادور ميندي، حيث في 15 نوفمبر 2017 غادي تتباع اللوحه ديال سلفادور ميندي ب 405 مليون دولار، يعني 405 مليار مغربيه. اللوحه تسمات على واحد السيده اللي سميتها ليزا جوكوندور، اللي راجلها كان واحد التاجر كبير في البلده اللي كان ساكن فيها ليوناردو، وطلب من دافينشي انه يرسم مرته. هاد السيده هذه ما كاينه حتى شي معلومه عليها من غير انها مرت داك التاجر. غادي تقولوا لي علاش هي سميتها ليزا واللوحه سميتها موناليزا؟ السميه ديال موناليزا غيسميوها الفرنسيين ماشي ليوناردو، هو كان مسميها غير لوحه ليزا. اللوحه ما غتشهرش في داك الوقت كامل حتى للقرن العشرين، والسبب الشهره ديالها ان الابتسامه اللي كانت في اللوحه حيرات العلماء وما عرفوش واش ابتسامه سعيده ولا حزينه، حيث كما تشوفوا في الصوره دابا الابتسامه غامضه بزاف. وماشي غير هذا الشيء هذا، حيث كاين اسرار في وسط اللوحه. اللوحه دابا كاينه في متحف اللوفر اللي كاين في باريس يعني فرنسا. وغادي تسولوني عاوتاني تقولوا لي كيفاش جابها من ايطاليا لفرنسا. كان الملك ديال فرنسا فرانسوا الثاني غادي يعرض على ليوناردو باش يجي لعنده، حيت ليوناردو في ديك الوقت كان مشهور كمخترع ورسام كما قلت لكم. المهم قبل الدعوه ديالو كان فرحان ليوناردو وبغى يهديه هاد اللوحه هذه. ملي مشى لعند فرانسوا هداه ديك اللوحه ولات محسوبه على الملك فرانسوا الثاني، ما بقاتش محسوبه على ليوناردو. من بعد غادي يموت ليوناردو في فرنسا قبل ما يرجع لايطاليا، وهذا الشيء علاش قلت لكم بلاتي وغتعرفوا علاش مات في فرنسا. نرجعوا للوحه ديالنا. علاش عاوتاني اللي خلاها ميزه واللي مشهوره في العالم كامل وخلى العلماء دابا حاليا حيرا في اللوحه، هو انه كما قلت لكم ليوناردو كان مهندس وكان رسم هذيك اللوحه بدقه هندسيه كبيره واستخدم فيها تقنيات اللي ما داروش في ديك الوقت. ودابا حاليا هذوك التقنيات يلاه بدينا كنشوفوهم في التصاور. ودار واحد التقنيه كما قلت لكم في هذاك العصر اللي سميتها التكوين الهرمي. وكما كتشوفوا في الصوره دابا حاليا ان التقنيه اللي دارت في اللوحه خلاتها تكون بحال شي صوره حقيقيه، يعني ماشي رسم. وزاد واحد التقنيه اللي جديده في الرسم اللي هي تقنيه التتبع، يعني كما تشوف دابا حاليا الصوره انها الا دورتي راسك اليمين ولا اليسار انها تتبعك بعينيها. هذه هي تقنيه التتبع. المهم هاد التقنيه كانت غريبه على الناس اللي كينافسوا ليوناردو، وما كان حتى شي واحد يقدر في ذاك الوقت يصايب بحال هاد اللوحه هذه. واللي خلى اللوحه تكون متقونه بزاف هي ان المناظر اللي من مور ليزا كانهم حقيقيين، يعني الجبال اللي بعاد في لون واللي قراب في لون، وحتى اللون ديال الانهار حتى هما في لون كانهم حقيقيين. ولا لاحظتوا مزيان في الفوق ديال اللوحه ان اللوحه مازال ما سالاتش، يعني ان ليوناردو تخبرنا بان كاينه التتمه ديال اللوحه. وكاين واحد التقنيه اللي جديده حتى هي وزادها ليوناردو في اللوحه ديال موناليزا. شوفوا في الشعر ديالها اش كيبان لكم؟ غير الشعر، ولكن لا، راه كاين واحد الشعر يعني واحد السيف شفاف
كيبين من الجبهه ديالها حتى لتحت، يعني شفاف ما كيبانش. وحتى الوضعيه ديالها فاش حاطه اليد والوضعيه ديال الكتاف كانهم حقيقيين. دابا حاليا حنا كنشوفوا بان اللوحه عاديه، ولكن راه ماشي عاديه. وان الحاجه اللي غريبه بزاف، ملي خداو العلماء اللوحه وداروا ليها المسح بالاشعه، لقاو ان الملامح ديال ليزا ماشي الملامح ديال ليزا فقط، انها كانت مشتركه ما بينها هي وما بين ليوناردو دافينيتشي. ولقاو بان صوره فتاة ولكن بروح ذكوريه. ومن بعد التقنيه ديال التكوين الهرمي والاسلوب اللي داروا ديال الخدعه البصريه، انه في العين ديال موناليزا لقاو واحد الرقم اللي خفي تماكي. اللوحه ديال موناليزا دابا حاليا اللي كاينه في لوفر كيزوروها 80% من الناس اللي كيزوروا المتحف، يعني الاغلبيه ديالهم. ومنعوا عليهم مؤخرا انهم يصوروا اللوحه وسيرتو بالفلاش، انهم ملي كانوا الناس تيصوروا بالفلاش خلاو اللوحه انه يكون فيها واحد التشقق كما تتشوفوا عاوتاني في الصور. وفي واحد النهار اللي كان 22 اغسطس 1911 غادي يسرق واحد السيد اللي كان خدام في متحف اللوفر واللي سميتو فينتشينزو بيروجي. هاد السيد كان ايطالي، وكما قلت لكم كان خدام في المتحف اللوفر، كان كيمسح غير الاطارات ديال اللوحات. من بعد استغل الفرصه هو يسرق لهم اللوحه وزاد بها الطاليان، وكان تيبرر السرقه ديالو ان اللوحه ايطاليه خاصها تبقى في ايطاليا ما تجيش لفرنسا. من بعد داروا البحث ديالهم وداز كما قلت لكم عامين، شدوه وجابوه لفرنسا وجاب معاه اللوحه. من بعد فاش شدوه جاو العلماء وبداو كيبحثوا على اللوحه واش مقلده ولا اصليه. في الاخر لقاوها اصليه وحكموا على بيروشي بعام ديال الحبس. والغريب في الامر في المحكمه برر السرقه ديالو بانه كان تيبغي واحد السيده واللي كان سميتها ماتيلدا، وقال لهم بانه طلبت مني وباش تعرفني باللي كنبغيها قالت لي سرق اللوحه ديال موناليزا، وداك الشيء اللي درت. وكما قلت لكم دوز العام ديالو وخرج ورجع للطاليان. المهم كانت هذه هي القصه ديالنا على اللوحه ديال موناليزا اللي كان مولاها هو ليوناردو دافينشي. عرفنا الحياه ديال ليوناردو وعرفنا اللوحه لمن كانت منسوبه وشكون اللي سرقها واللي خلاها تكون مشهوره في العالم كامل. واللي غادي نقول لكم الخوت ما تنساو ديروا واحد اللايك وابوني معاكم، ونتلاقاو في قصه اخرى ان شاء الله. سلام.